يلا نرجع لك وسيله. وسيله، صباحك بالخير. والو عبد. رانا جبنا لك نينا راهي حداك، مرحبا بك. نينا. نينا. راح تجيب لكم. واش راكي نينا، لاباس؟ صباح الخير، صباح مرحبا النور. بك نينا. يسلمك. كي راكي بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد راني لله. مع وجوهكم، راني مليحة. هيا. يسلمك. وش حتى احنا فرحانين. معك. قالتها لك وسيله، واش يخصك؟ تعرف نينا يعني، مرحبا بك نينا. صباح الخير. صباح شيخ الخير. وسيلة. وجه الخير، لاباس؟ يسلمك. خير. لاباس. en forme. ça va. واش جبتي لنا اليوم؟ اليوم تعطينا رايك في هاد ال dessert. واش جبتي ال dessert واسمو يعني باش يعرفوا واش حنطيبوا لهم. تحلية بال pistache. تحلية باردة. بال pistache، صح. نشوفوا هاد الخطرة المكونات. نبدلو شيف نبدلو. وسيله، في التحلية حنا نعرفوا التحلية باللي نديروا لها المايزينا، هاد الخطرة نخدموها ب la معليش. farine. باش ما نخلطوا لهمش، نبداو بالمكونات ومن بعدين تشرحي لي الطريقه، تفضلي. عندنا morceau تاع fromage blanc هذاك. fromage blanc، نقدروا نعوضوه بثلاث حبات تاع فروماج. عندنا شوية تاع la vanille على حسب الذوق، اللي يحب الريحة تاع الفانيليا يدير مغرف اللي كبيره. تنكيه يعني كما يقولوا. نعم، اللي ما حبش. عندنا مغرف ونص تاع la farine ومغرف تاع مايزينا. عندنا crème dessert، انا درت بال pistache، هي تجي بنينه بال pistache وانتم الذوق اختياري. كل واحد وش يحب. ثلاث علب تاع crème dessert، ماشي yaourt، crème dessert. crème dessert pistache. pistache. ذوق ال pistache. ذوق ال pistache. وفستق. نعم، عندنا مغرف ونص تاع مارغرين اللي متواجدة في البيت، ما نشرطوش عليهم. ثلاث مغارف تاع سكر. très bien. على حسب الذوق، اللي يحب ماشي حلو parce que déjà بزاف الكريمة ينقص. crème dessert حلوه. ينقص يعني، بصح كي حلوة بصح الفرينة bien sûr حتنقص من تاكل الحلاوه، لكن هذاك ما السكر. يمنعش يعني زيدي. عندنا الكاوكاو اختياري. effilé. للتزيين، effilé للتزيين. كل واحد ومقدوره، يقدر ديري كاكاو، تقدري ديري واش متواجد؟ noix de coco، واش متواجد في البيت. البيت. ماشي لازم نروحو نشرو. وهذا ما ننساوش. عندنا شوكولا اللي رانا دارتها تاع حطيناها déjà هنايا باش يعرفوا، باش نربحوا الوقت، درنا الشوكولا على حمام مريم au bain-marie. باش تذوب، وثاني نكملوا لهم عندنا المكونات. ثلاث كيسان حليب. دوكا نحكموا la margarine. نديروها فوق نديروها فوق النار. النار، لازم نجيك من نشعل لك برك نينا. شعلي لي. ندير لك فيها هدايا، voilà. نغسلو. نقص له روحي. استناي. نعطيك ملعقه. نعم. ملعقه. هاي عندي. هاي عندك. ملعقة. هاي très bien، ايه. نديرو ملعقة كبيرة تاع الزبدة. عطيني منا انا نبراسي لك، صح. عبودك تشم في الريحة، مازال ما لحقاتكش تاع الشوكولا. انا ندوبو في المارغرين يا نينا. تاع الشوكولا اللي نهضر معاها. مازال ما الشوكولا. دابتناش، مازال ما دابتناش. حلوياتك يعني حلويات نينا لا يعلى عليها حقيقة يعني، ما حلويات ما تاكلهم شاء وتقول الله. لي. كملوا فقط نينا، خطوة الله بخطوه. يبارك. مشاهدينا، قلنا دارت la margarine تذوب وزدنا ضفنا عليها قلنا مغرف كبير تاع النشا مع la farine. la farine. شحال من مغرف تاع فارينه؟ مغرف ونص تكون معمره. bien bombée. bien bombée تاع الزبده، نديروها مع مغرف معمره تاع زبده، نديروها مع la farine تاعنا. صح، وهذا l'appareil واش يقول؟ هذه لازم تذوب la margarine. في شوف وسيلة ما هيك. كاش. واش حبيتي؟ حبيت spatule ولا spatule نعطيك، عندي هذه en silicone. très bien شوف وسيله. تفضل. كلش موجود عندك. لازم. شوف وسيلة، وكيفاش لازم. هضرنا فيها كل شيء يعني نجيك والله بهذه. آه oui. والله غير فيها كلش. كلش. حنا دارنا اللي يدخلها يلقى كلش، يعني ما يلقاهاش ناقصه من شيء. دار الخير. دار الله الخير. يعمرها هذه دار دار. الخير الله والبركه. يعمرها ان شاء الله. هذه très bien. دوكا نخلطو la margarine تاعنا مليح. حبيت هاد مليحة، العملية سمعت هذه تعاون يقولوا لها باش شاف. يعرفوا هاد l'appareil اللي يدير فيها، on appelle ça le roux. le roux. ال roux هذا هو، ويستعمل ماشي غير في الحلويات، حتى في الطبخ يعني. في الطبخ، يعني نعم. نستعملوه في عده يعني surtout les sauces كيما نقولوا تاع la gastronomie. نستعملوا بزاف le roux، كاين عده انواع. la gastronomie. voilà، كاين عده انواع، roux blanc، roux brun، كاين بزاف يعني، لكن ما شفتوا في les فيهش sauces blanches. المايزينا. les sauces شوفي. blanches يستعمل بزاف. بزاف في شوفي. كل شيء عبود، في كلش. وكذلك شوفي la spatule شوف تعاون. وسيلة. هاكي درتي le roux. راهي. وري لهم برك هكا. Très شوفوا bien. باش يشوفوا القوام شوفوا. ديالو، يعني راح الزبدة تتشرب. تتشرب الفارينه هذيك. بالفارينه oui. كيما هنا من نديرو مباشرة واش البيشاميل. نضيفو؟ non، ماشي كيما. واش أنا عجبتني نزيد؟ هذوك واش ضفتي؟ الحليب. الحليب مباشره. الحليب. صح. ثلاث كيسان. ثلاث كيسان هذوك تاع الحليب. تاع الحليب، يعني نحوها قبل من باش ما تقعدش نحرق الناس. باش ما تتحرقش ايمان، باش كل حاجة. تتجانس على بعضها. مع بعضها صح. هاكي شاف وسيلة. اعطيني ن débarrasser لك وتخدمي بعقلك. وكنديروا le fromage. صح، يسمى كي نحاتها دوكا حدير كلشي بارد في بارد. بارد. voilà باش يفهموا هكذايا، c'est très facile à faire واقتصاديه. لا لا. اقتصاديه، واش عندك في هي، الدار صح. ديريها وبنينه. وانا je préfère هادية تقطع ونديروها les enfants même في. شحال توكل هذه زعما هكا ثلاث كيسان، شحال توكل 10 افراد. الله يباركم. أفراد تقطع. صح الكيسان يكونوا صغيورين. يكونوا صغيورين، ما voilà، نديروش ماشي في تضربوا ال bol. تضربوا voilà. اخ تحلية في ال bol يخلات يا نينا. تحلية في ال bol. لا، لا، في ال bol. عبود بالك يحب تحلية انا في ال bol. نحب عبود، كل شيء راهم الوزن كاينين des الثقيل. ramequins، انا ما نحبش تيخدموا الوزن لهم شوف وسيلة. الخفيف. les ramequins كبار. لكن كان عبود كبار. كاين salade صوالح بصح. أيوة. تاع salade يكونوا fruits. صغار. صح. يعني فهموهم، خيروا لي صغيرة عندكم في الدار. باش تجي شابه جات تحلية مور ما تاكلي تقهمي. alors faut pas en abuser. alors dans ce cas-là نستعملوا les verrines ولا des ramequins يكونوا صغيورين باش ثاني ما نبدروش، ماشي ناكلو ونخلوها هكذاك pourquoi pas. كذلك شيف، انا parce que مثلا des fois هكذا في الدار ديري، نحب تحبي انت نخلط، ديري نحب ندير التحليات. التحليات. des fois كنت نخلط، كنت par exemple ندوب شوكولا وندير بالمعلقه، donc ولا farce ولا هذيك المعلقة ترفد لي بزاف الشوكولا ولا سما نضيع. سما la spatule تلم لك كلش وخفيفه. حبط كل شيء وخفيفه. فبديت utiliser ها، فالناس اللي وكذلك يحبوا يديروا les gâteaux déjà même معنك ما يستخدموها. تجرحيهمش على بالك زهره. صار لانه السيليكون، السيليكون ما يجرحش. ما يجرحش. ربما قدره ولا نسلموا وما عفسه. نضيعوش. لانه des fois نشرو يعني اواني باهظه الثمن، فبالتالي لازم نحاضروا عليها، نخدموا بحاجة تاع سيليكون اللي يعني ما تجرحلناش القاع. تاع شوفي القدر شاف ولا وسيلة la casserole. كيفاش تفضلي. هي بدات تعقد. تعاود، لانه علاش؟ باش تعرفوا هذاك ال roux يعاود يتفتح بمجرد انه يعني يدخل يبدا يسخن مع الحليب، الحليب يبدا يسخن. يعاود ينطلق باش يشد لي من دار جديد la texture تاع الحليب ديالي. وما حبيتش ندير la vanille مشاهدينا الكرام حتى مع الاخر باش باش ما تروح لك، ما ت vaporise اش، صح. باش ما تروحش، خليتها ما هي très bien. الأخيرة. هذه نطفيو لها. كي أظن نديروا أنه لها، ديري لها ثلاث ملاعق تاع هذا. تاع Très bien. ال crème dessert. بسم الله. وخليها تزيد تذوب، très bien. صح. Très. هكذا دوكا نعاودو نخلطوها باش الشوكولا يعني تتجانس سهله، مع ما كاش ذوق اللي ما ال pistache. تقولكش ما نديرهاش. سهله، en plus مكوناتها بسيطة نينا، فهمتي؟ نعم، بسيطه، في كل بيت. وفيها غير وبنينة. الحاجة البنينه باينه. بنينه. بنينه يا نينا، هذه هي. يعني الفروماج يعطي نكهة بزاف بنينه في لا يخدموا bien sûr، شوفي غير التشيز كيك. تشيز كيك. نخدموا يعني à base. شحال نحبوا تشيز كيك، يعني انا بنين. نحب les cheesecake. بنين بنين بنين. وجاي رمضان ان شاء الله bien sûr. راح تكون نينا حاضره ان شاء الله، يعني إن شاء الله يا رب. تمتعنا وتمتع شاف وسيلة يمتعتنا ومتع الجمهور. نزهوكم، انا شوف وسيلة الحلو هي والمالح. وسيلة المالح وانتي الحلو. هي الاطباق وانا الحلو. شبيك لبيك، وسيلة ولينا بين يديك، شوفي انا درنا نفطروا ثلث هنا. الاسم. Oui. نفطروا نديروا الطابله ونفطر في الطابله. oui، راك لازم. نبداو، شوفوا وسيلة هنايا. تمتعنا في المالح كل نطفيها لك. المالحة. Très bien. نخلي باش تقعي سخونة نطفيو عليها باش ما تواسيش. Très bien، هكذا كاش ما نجيب لك ثاني؟ لا لا، نخلوها تعقد. وكتخليها تعقد غير بالعقل. اذا المشاهدين عبود، واش رايك؟ ما بدي تخلي الوصفة تعقد، انا ندير اكيد الوصفة. روحي الوصفة الجماليه. الجماليه. عطينا الوصفه. هي très bien، انت كملي خلطي باش تعقد لك وحنا نجو نشوفوا هنا. وسيلة كاينه عندي. واللي عند نينا، نشوف واش دارت. نينا راها دخلت à gauche à droite. من الصباح راهي كملت خدمتها نينا. نعطيك الغراف نينا، لا لا، ولا la poche استعملي كيما حبيتي. حاجة مليحة هذه الغراف. Parce que علاش راهي liquide، je préfère ديري la parce que تحرقك، لو كان نعطيك الغراف خير والا راح تحرقك. نديروا الغراف. هذا خلاص نحو. ال flan تاع رمضان. اي والله. راهي تشلفط. ولازم هاد القوام parce que تيبس. بس ما تعاود غير تبرد تيبس. تيبس. Très bien. ما يديروهاش بزاف هذه farine. فيها مايزينا ولا farine؟ في زوج. فيها في زوج، فيها مغرف ونص تاع فرينه ومغرف تاع مايزينا، مغرف عطيني مقطع. هذا نديها انايا وانتيا يلاه dressez. مغرف تكون معمره مليح حبوده، عبود يعني تقدر ديرها هديه. عبود يحب ياكل. نحب ناكل، انا ما نحب زهرة ندير بالك والو. دير، زهرة قالت بالك. لك يعني شوف وسيلة راهي حافظتني. Voilà. عبود يحب وعرفتني. يذوق، يحب ياكل. انا نحب ناكل ونحب كلش جاهز. Oui. نجهزو لك يا عبود، رانا هنا. ربي يعيشك، شكرا لك نينا. اسم هذا لكن راح هكذا نديروه من نبدلوا الفوق. هذه نعتمدوا عليها حتى في رمضان، ماشي شرط مليح، ال flan. Bien. خير من ال flan يعني. واقتصادية. دايما ال flan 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 بزاف. والله يبارك راهي خرجت. تخرج déjà شوفي راهي بدات تجمد. وهذه كيما نقولوا même pas ريت الحليب. عطيني انا نمسحهم لك من هنايا. ثلاث كيسان درت. 3 كيسان. voilà تخرج ما شاء الله. والكؤوس هادو الله يبارك هم كبار déjà. هم كبار وخرجت، يعني كون نديروهم في هذوك les verrines صغار راهي تخرج العائلة كامل. نينا هذه نقدروا نديروا لها طبقات parce que انا نحب تقدري الطبقات. انا على المشاهدين واحدة بالشوكولا واحدة بال pistache. الكرام ما حبيتش ندير لهم طبقات، يعني سهلت الكامل للناس، يعني باش يقدروا يديروها يسهلوا الخطوة هذه. الخطوة sinon انا كي نديرها في الدار، حنا النساء نحبوا نزيدوا عليها كل واحد. انا كي نديرها في الدار ندير لها شوكولا في الوسط صح، وندير لها الكاوكاو، وندير لها ال pistache، ندير لها كراميل. لازم تبرد لها باش تقدر تخدم الطبقات هكذا، يعني مستحيل. النساء كي يكونوا في الدار يكون عندهم الوقت ما يحبوا يزيدوا عليها. نقدروا نديروها زعما اليوم الغدوه، لا غدوه جاينا ضياف نسربيوها في الاول. تجي هايلة شاف وسيلة. ما سحقيتي نزيدو نديرو لهم هكا هادو، نخليهم بعدا نديروهم نكملوا برك ندريسيو لضيق الوقت فقط حتى تبرد شوية. تبرد شوية. اذا معليش مالتك، اذا حنا مشاهدينا راح نفهموكم في هذه الخطوة هي واش راح دير دوكاتيك. شرحي لهم نينا. راح نديرو الشوكولا من الفوق ونديرو فوق شوكولا. هذه بردت، يلاه دريسي لهم وحده فقط، وهادو وحده. وانتوما في المنزل ديروا براحتكم. هذه الشوكولا اللي كنا نفكركم درنا لها crème dessert ذوق ال pistache. voilà يعني ال crème dessert مع الشوكولا يتخلطوا. كنا ذوبنا الشيكولا وذوبنا وكي ذابت ضفنا لها حوالي كل 60 غرام تاع شوكولا فيها 3 مغارف تاع crème dessert. جميل جدا. هو اي نينا معليش dessert يعني عفوا تفضل زهره، ال dessert مدروس يعني كلش بالارقام. لا كيما هذه كذلك تقدر تستعمل هنا عينك. عينك انا ما نقدرش يعني واحد اللي موالف يقدر يستعمل، ما تخافيش. ربما في ال pâtisserie هذا اكيد la pâtisserie راني معاك، ما تقدرش تراطي 1 غرام راحت. صحيح même les crèmes. ونزينوها كما قلتي بالكاوكاو effilé تاع الكاوكاو. كاوكاو effilé، شرائح الكاوكاو. اللي يحب يدير اللوز، اللي يحب يدير pistache، اللي يحب كل واحد. وكما قلنا نقدروا نحمصوه شوية ياك ويديروه. انا نحب البنه تاع الكاوكاو. وكل واحد يعني يبقى اختياري، كل واحد كيفاش يحب يدير. اكيد نعم، كل واحد. ونقدروا هذاك انا ال glaçage هذاك نقدروا نحطوا فيه ال crème liquide. نعم توريه للمشاهد كيفاش. لا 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 خليها هكاك voilà باش يحكمها. شاف هذاك الشوكولا نقدروا نحطوا فيها ال crème liquide. يتبدل ال goût يا زهره، يروح لك تولي كي ganache. نديروا فيها كريم تولي ganache. ganache تولي غاناج بالفعل، تولي غاناج. اذا حنا هكذا عبود وزهراء رانا ورينا لهم كل الخطوات. نخلوني نحنا تكمل تدريسي، هما شافوا un modèle، نرجعوا لكم. نعم.